إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في سلسلة جديدة، وهي سلسلة دروس محاربة الأمية. لا تنسوا أنكم توضعوا زر الاشتراك لكي أقوم باستمرار بوضع درس جديد ولتشجيع على الاستمرارية طبعا، وكذلك زر لايك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. أشكركم، وإن شاء الله غادي نبداو على بركة الله. فالحروف الأبجدية كما قلت، أو الحروف الهجائية التي تتكون منها اللغة العربية، وهي 28 حرفا. إذن هذه الحروف هي ألف، أ، باء، ب، تاء، ت، ثاء، ث، جيم، ج، حاء، ح، خاء، خ، دال، د، ذال، ذ، راء، ر، زي، ز، سين، س، شين، ش، صاد، ص، ضاد، ض، طاء، ط، ضاد، ض، عين، عين، ع، غين، غ، فاء، ف، قاف، ق، كاف، ك، لام، ل، ميم، م، نون، ن، هاء، ه، واو، و، ياء، ي. إذن سنقرأ الحروف مرة أخرى بالفتحة: أ، ب، ت، ث، ج، ح، خ، د، ذ، ر، ز، س، ش، ص، ض، ط، ظ، ع، غ، ف، ق، ك، ل، م، ن، ه، و، ي. إذن بعد ما غادي تحاولوا تكتبوا هاد الحروف وتحفظوهم وتحفظوا الأصوات ديال كل حرف على حدة، إن شاء الله تعالى غادي ننطلقوا لواحد الشيء اللي كيعطينا طريقة نطق كل حرف على حدة. يعني متى غادي نطقوا أ، مثلا الألف متى نطقوه أ، ومتى نطقوه إي، ومتى نطقوه أو، ومتى نشددوا عليه، ومتى نطقوه أ. فهذه كيتحكم فيها حركات النطق أو التشكيل، ما يسمى بالتشكيل. إذن في هذه الحركات ديال النطق أو التشكيل عندنا الفتحة، الكسرة، الضمة. هذه حركات قصيرة تسمى. إذن الفتحة هي واحد الشرطة كتكون فوق من الحرف. مثلا هنا عندنا الجيم فوق منه فتحة، إذن هذا الصوت هو ج، ولكن إذا حطينا ليه فتحة الفوق غادي نقراوه جا. هذا لام فوقه فتحة غادي نقراوه لا، وهذه سين فوقها فتحة غادي نقراوها س. إذن جا، لا، س. إذن الفتحة تكون فوق الحرف وتنطق أ، ف، جا، على حسب الحرف الموجود تحت من الفتحة. ثاني شيء الكسرة تكون تحت من الحرف، هي شرطة صغيرة تحت من الحرف. فمثال هذا الكاف، هنا عندنا الصوت ديال ك أو كاف، إذا حطينا ليه كسرة تحت غادي تقرأ كي. مثلا راكبة. عندنا الضمة، هي هذه العلامة فوق الحرف وتنطق أو، كو، مو، تو، على حسب الحرف الذي يكون تحتها. فمثلا هنا عندنا الضمة فوق الباء فننطقها بو. مثلا يلعب، بو. عندنا كذلك السكون. السكون هو واحد دائرة صغيرة تكون فوق الحرف وتعطي نطق م، ر،
س. مثلا هنا فوق الراء عندنا النطق الراء را، ولكن جاء فوقها سكون نقول ر ر. إذن نقرأ مركب مركب. كذلك عندنا علامة الشدة، هي هذه العلامة تكون فوق الحرف ودورها أنك تضغط على الحرف اللي كتكون فوق منه، كتضغط عليه كتورك عليه، كتقول أو كتورك عليه كتضغط عليه في النطق. مثلا كتقول مثلا لو لم تكن شدة غادي نقولوا وهناك فتحة فوق الزي فتحة نقول وزع، ولكن بما أن الشدة هناك نقول وزع وزع. إذا كما قلت الثلاث العلامات الأولى تسمى الحركات القصيرة اللي هي فتحة ضمة كسرة. فتحة شرطة فوق من الحرف، ضمة هذه العلامة فوق من الحرف، وكسرة هي هذه العلامة تكون تحت من الحرف. الفتحة تنطق مثلا نعطي أمثلة. مثلا على الألف الفتحة فوق الألف تنطق أ، عندنا صوت الألف اللي هو أ، وإذا أضفنا له فتحة تنطق أ. إذن مثال أرنب أرنب، هناك فتحة في الأول، هناك كسرة في أول في عندنا النطق الصوت هو الألف أ، ولكن تحت منه كسرة إبريق. إذن ألف درنا تحت منه واحد الكسرة غادي نقولوا إبريق. هنا عندنا الحرف هو الألف أو الصوت هو أ، ولكن درنا ليه علامة ديال الضمة الفوق. إذن أو أذن أذن وهي الودن أذن أو. إذن أ إي أو، هذه هي ما تسمى الحركات القصيرة اللي هي فتحة كسرة ضمة، والصوت هو الألف أو أ. إذن يصبح مع الفتحة أ، وإذا حطينا ليه كسرة لتحت غيولي إي، وإذا حطينا ليه ضمة الفوق غيولي أو. أرنب إبريق أذن. كذلك هنا ناخذ مثال بحرف الدال. هذا حرف الدال الصوت هو الد دال. إذا إلا حطينا ليه الفتحة الفوق تولي عندنا دا، إذا حطينا ليه الضمة الفوق تولي عندنا دو، وإذا حطينا ليه كسرة لتحت تولي عندنا دي دا دو دي. إذا غادي ناخذ بعض الأمثلة، ماشي كلشي الحروف الهجائية، فقط باش تاخذون إن شاء الله واحد الفكرة وتمرروا تعملوا تمرين في الدار بهاد الحروف، تحاولوا تكتبوهم باليد ديالكم وتحطوا لهم العلامات ديال التشكيل وتحاولوا تعودوهم باش تعودوا عليهم. إذا فوق ما كانت عندنا شرطة فوق الحرف كنطقوها أ با تا ثا جا ح، يعني خصنا نكون كنعرف هاد المخارج ديال الأصوات كل حرف شنو النطق ديالو. مثلا هذا الألف كيعطيك صوت إذا زدنا ليه فتحة كيولي أ. هذا الباء عندك ب، إذا زدنا ليه فتحة فوق كيولي با. هذا التاء إذا زدنا ليه الفتحة الفوق كيولي تا. هذا الثاء إذا زدنا ليه تاء هذا كيتسمى تاء معجمة، يعني زايدة عندها هذه النقطة. إذا زدنا ليه فتحة الفوق كيولي ثا. هذا جيم أو ج، إذا زد الصوت ملي كنقول لكم ج معناته الصوت ديال الجيم جيم، إذا زدنا ليه فتحة غيولي عندنا جا. هذا الحاء غادي يولي عندنا ح. كذلك إذا إضفنا للألف كسرة، هنا تنقصني كسرة استسمح، إذا ضفنا هنا واحد الشرطة تحت من الألف غنقراوها إي، تحت من الباء بي، تحت من التاء تي، تحت من الثاء ثي، تحت من الجيم جي، تحت من الحاء حي، يعني الكسرة هكذا تنطق. ننتقل إلى الضمة. إذا كان عندنا ضمة فوق الحروف التالية نقرأها أو بو تو ثو جو حو.
إذا كان عندنا سكون فوق الألف وفوق الحروف التالية نقرأها ب ت ث ج ح. أتمنى أنكم ديروا نفس هذا التمرين اللي درت هنايا، تكتبوه عفاكم في الأوراق ديالكم، تكتبوا جميع الحروف الهجائية وتوضعوا لها، مرة توضعوا لها الفتحة كما هو مبين عندنا في هذا الجدول، مرة توضعوا لها الكسرة تحت، مرة توضعوا لها الضمة فوق، مرة توضعوا لها السكون، وتنطقوها بهذيك الحركات حتى تتعودوا على الحركات. غادي نمروا الآن للتنوين. التنوين هي ملي كتكون عندنا يا الفتحة فتحتين يا ضمتين يا كسرتين. ولماذا نسميه التنوين؟ لأن كنطقوه بحرف النون، عيف النطق، ما كنكتبوش النون ولكن كننطقوه كنون. إذا تنوين مع الفتح، تنوين مع الفتح شنو معناته؟ يعني مثلا تنوين دائما كيكون في الأخير، باش نكونوا فاهمين، دائما كيكون في آخر الكلمة، يعني في الحرف الأخير. ودائما التنوين مع الفتح كيكون مع الألف إلا في حالتين، في حالة التاء المربوطة أو الهاء في آخر الكلام على حسب، أو الهمزة هي فاش ما كيكونش الألف. ولكن في الحروف الأخرى دائما التنوين مع الفتحة، التنوين مع الفتح يعني يتبعوا ألف. مثلا بقرة، هنا عندنا تاء مربوطة فقط، في هذه الحالة ما كيكونش الألف هنا. ولكن في الحالات الأخرى مثلا ثعلبا خصنا نديروا ألف، عاد نطقوها تنوين مع الفتح، عاد نديروا الفتحتين. إذا تنوين مع الفتح معناته جوج ديال الفتحات كنديروهم في الأخر، والحرف اللي كتكون فوق منه هذه حرف التاء إلا درنا ليه التنوين مع الفتح اللي هو فتحتان غادي نطقوها تن. داكشي اش كنقولوا التنوين، كتنطق النون تن. إذا بقرة. تنوين مع الضم كيكونوا عندنا جوج ضمات فوق الحرف. هنا عندنا الحرف ديال الباء، يعني النطق ديال ب، إذا عملنا ليه التنوين مع الضم أو ضمتين فوقه غادي نطقوه بن، ثعلب. التنوين مع الكسر كيكون عندنا جوج ديال الكسرات فوق من الحرف آخر الكلمة. فمثلا هنا عندنا إناء، هنا عندنا إن. إذا تاء فوقها فتحتان أو تنوين مع الفتح تقرأ بقرة تن. الباء مع التنوين مع الضم أو ضمتان تقرأ بن. إناء مع التنوين مع الكسر أو كسرتين تحت من الهمزة تقرأ إن، إناء. ثعلب، بقرة. إذا عندنا يا فتحتين فوق الحرف، يا ضمتين فوق الحرف، يا كسرتين تحت الحرف. أشكال أخرى ديال التنوين، تنوين الكسر كما رأينا كسرتين تحت من الحرف، محمد، محمد. تنوين مع الضم ضمتان فوق الحرف، محمد، محمد. شتي الحرف اللي فوق منه الضمتين كنقولوا ليه دن. تنوين مع الفتح فتحتين فوق الحرف مع إضافة الألف. هنا شرحنا لكم المسألة ديال الألف. إذا محمدا نضيف ألف باستثناء الهمزة أو تاء مربوطة أو الهاء مربوطة في الأخير. إذا هنا عندنا حرف عادي اللي هو الدال، كنضيفوا التنوين ديال الفتح وكنضيفوا ليه ألف فقط في حالة الفتح. إذا إخواني أخواتي هذه هي الأشكال ديال التنوين اللي موجودة، يا فتحتين محمدا، يا ضمتين فوق الحرف محمد، يا كسرتين محمد. فهذا كل شيء إخواني أخواتي بالنسبة للدرس ديال اليوم. كنتمنى أنكم تكونوا استفدتوا، ولكن للإشارة في كل درس من دروسي يجب إحضار ورقة وقلم، وإن شاء الله تسجيل كل شيء وإعادة الدرس مرات عدة. وإن شاء الله إذا عندكم شي ملاحظات أو شي استفسارات
إن شاء الله ممكن تخليوها ليا في التعاليق. إن شاء الله غادي نحاول نقرأ التعاليق ديالكم كاملين، وغادي نجاوبكم واحد تلو الآخر على حسب الوقت وعلى حسب عدد التعاليق. إلا عندكم شي اقتراحات أو شيء من هذا القبيل ممكن كذلك أن تكتبوه في التعاليق. أشكركم ونخليكم إن شاء الله إلى حصة مقبلة. كل